النجاح. الحبيب اللي بحياتك ما عوضك عن ذولا؟ يما فدوى قلبي. اوه اوه. اكيد مهندسه انت بالمناسبة. بابا على الملامه. اي والله صدق. تحبيه؟ كلش. امانه. والله. شنو يعني لك هو اليوم؟ يعني لي انسانه كانت ضايعة بنص ناس ياخذون وما ينطون، واجى دلاني على الصواب. يعني شايف منه اقول لك صفر حياتي كل الناس المصلحجيه اللي بحياتي، طبعا تحياتي بعد رفعت الحاجب. اي مال وحده مسيطرة. مسيطرة حياتي. زين. اكو هواي قالوا لي حيعوفك. زين. بس ارتاحوا ما يعوفني، قاعد على قلبكم. تزوجتوا لو بعدكم؟ تزوجتوا لو بعدكم؟ احنا ارتبطنا. Okay، بس ما سوينا مناسبة ان شاء الله. اول ما اسويها انت اول واحد. نتعرف عليه؟ وجمهور الجميع. نتعرف عليه؟ شنو نتعرف عليه لو ما يقبل؟ خلوه مفاجاة. لا خليه مفاجاة. خليه surprise. تدخل لو ما تدخل؟ لا خليه مفاجاة، خليه. ما تقبلين؟ تخافين عليه من الحسد؟ عيني لك عيني، وين ما امشي يقولون هسه هو شاف من هاي الزرقاء، هسه هو شاف من هاي الزرقاء. لا انا امانه انا ضد التنمر. يعني انت نادرة. يا روح. يعني بشرتك اكيد.